كلياتكم. شوفوا الضربة اللي ميريلا اكلتها، بس اكلتها الضربة من المكياج. استعملت هالمنتج وهالمنتج وهالمنتج لحتى عملت هاي الطبقة. وهلا اذا بدكم فرجيكم كيف عملت كل هالطبقة بس على خدها. هلا انتو شفتوا كيف هي. هلا بدنا نكمل الطبقات وماما عم بتصورنا. so شوفوا شو عم نعمل. يلا ماما خليكي. هلا يلا معكم خلص بلا ما تشرشحينا بنص الفيديو. يلا خلص طلعي فيني انا يعني روقي شوي. لا يا ما عادش بدي احط. طب انا عم بطلع بالكاميرا. ما تطلعي ماما، ما عم تصورك يا عمي. خلص ماما عم تصورك. اشتكيها لها. إذا انكسرت حتدفعي يا عمي. خلص خلص ميريلا ما عادش بدي احط، ما رح احط بقى. ماما في سن ورا لها، سن وراها، افتحت سن ورا لها، فتحت سن ورا لها. افتحي تمك لنشوف. بس أنا أنتظر يمكن في أبيض هون. هستعمل هالحمرا حتشوف كيف. شوفوا كتير لونها حلو على الشفاف، وأنا حاطة على شفافي كتير لونها حلو، وبتمنى إنكم تلاقوا منها بمحل الميك اب أو بالسوق. ما نحن ببيت بعمق السوق. لا السوق يعني هزيتيه لعيتي لي قلبي، يلعوا قلبك ان شاء الله. طلعي فيني، طلعي خلصيني. وهيك خلصت حلقتنا. لا ما خلصت، بعد بدها 5 دقايق. هلا نينا، هلا نينا. sorry انه عم عيط قدامكم يعني، بس شفتوا المهبولة هاي اللي قدامي يلعوا قلبها، ان شاء الله ما يلعوا قلبي. guys بدي فرجيكم هيدي، طلع هاي لتحت العيون مثل ما شايفين. انا حاطه تحت عيوني بس اكيد منه مبين. انا حاطه حمودي من guys شايفين مثل ما مورم راسها. يا رب تجعن على طول هيدي، يا رب توقع وتصير معها، يا رب انه لعت لي هي لقلبي، يلعوا لقلبها ان شاء الله. Hi guys، كيفكم؟ انتو سلامنا سلامنا. ماما بعد بعد لحتى اخلص guys شايفين هذا المونتاج كتير حلو. شوفوا ايدي، رح احط على ايدي. بدين انا احط على ايدي، خلص على ايدي. حط كتير. لا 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 لا.